عليكم. تبان لي راب ديزاد هذا ماناش في تطور، راه في العطايا نيشان. الرخص les clashs مانيش عارف، ما على باليش حتى واحد. كاين اللي يقول لك انا باين في الراب ولا ما على باليش. انا الله يعاونك اخويا، ما تقوليش انا هو ال best، زعما انا هو ال pilier تاع الراب، لا خاطرش نتايا déjà ال pilier تاع الراب ما راك دايرة كاع في الراب وما راك داير pilier. تقول لي انا هو ال pilier تاع الراب في الديزاد، واش من الديزاد اخويا؟ رانا نشوفوا العطايا في العطايا، واحد يكلاشي على هذاك، واحد يكلاشي على هذاك، واحد يلعب لك موسوس. تاليا عاود واحد قال لك انا نمثل لاكوست ولا ريني. تمنيك بينا اخويا، تمنيك بيا صاحبي، انت تمثل لاكوست، اتقي مولاك ربك. هادوك نجهلوا عليكم حرام ديني. لا غادي نبقى نقول لك بالسقله منا حتى للشرق ملي مشيت عنابه. متبقاوش تمنيكو خوتي، تمنيكش بينا ربك، رانا كبار وراك كبير. وهاد الصغار هاد الدر هادو خص حنا نكبروهم بالعقليه تاع الرجال. واحد مولا 16 ولا 17 تلقاه intelligent في مخه ويقمل ويدير كاع الصوالح. مبقاوش نتمنيكو برواحنا. دروك الدر الصغار نعلموهم العطايا صاحبي، قول نعلموهم العطايا، نعلموهم ياكلوا حبه حمراء ويروح يطرطق لك الجي ولا يطرطق لك، ما يطرطقش حتى بونكا، يروح يطرطق الجي ولا cosmétique ولا alimentation. لا حتى باش يطرطق bijouterie نقولو بالك دار l'affaire كبيره. طرطق لي الجي تمنيك بيا الشركه خاونتي لي باش تبيعه، ولا تاكل الصاروخ تبين زعما انا ناكل. شا تاكل الصاروخ؟ ما تهبلش على الزبي، تلعبها لي غبرة كوكا. واش انت تعرف ربك الكوكايين؟ قول لي الله يرحم بواك، ما تعرفوا والو. التمنيك النيك في النيك، العطايا في العطايا والرخص، فاهم؟ عاود التالي، عاود الاخر، عاود القبه، عاود يبيكيو، عاود شغل يخدموا، عاود بوندات في الراب. خويا راك بصح ولا مالك؟ لا راك تقول لي rap américain، جيب لي العقلية تاع الامريكان. السلاح تمنيك والو، تغلط تناك، تغلط الدم. لاك باغي تقول لي rap américain وتجيب لي العقلية تاع rap américain، ماشي تكلاشي وتضل تعايروك القحاب يا الزبي، تضلوا تعايروك القحاب يا ربكم. تخدم اغنية زبي تكلاشي واحد، عاود الاخر يخدم اغنية عاود يعاود له. تمنيكو بينا خويا، اما تمنيكوش بينا ربكم. انا في domaine رانا عايشين كاع في رباد الراب. الكتاب تغلط تقرم، ما تجيبليش العطايا، ما تجيبليش انا عقلية الشابة صباح في الراب. تمنيكش بيا خويا، راك جايب لي النوش في الراب، انت درك النوش في الراب، راك فاهم؟ النوش agressif كيما هكذا. كونك راجل وكلكم رجال وما تبقاوش تمنيكو. dédicace الناس اللي تتبع كاع الراب واللي يسمعوا بالراب ويعرفوا شا هو الراب، techno، jazz، ال house، هم يعرفوا la musique، يعرفوها غاية الغاية. تمنيكو بينا خاوتي. عاود ما على بالي ما نسميوش زبي، وليت نحشم باش نسمي ربك. شا تسمي زبي؟ تسمي نقوشه، نقوشه في الراب يا الزبي. ربك كاين ولاد العاصمه، ولاد العاصمة vraiment رجال وما نسميوهمش ويعرفوا رواحهم وراهم يعرفوا واش راني نهضر. vraiment رجال يا ربك، ولاد العاصمة في الحراش، في القبه، في باب الواد، في عين النعجه، في عين البنيان، في partout كاع في العاصمه. بليده عاود ما نحكيوش، عاود ميلا ما نحكيوش، اسطيف، قسنطينة، عاود من تما الشرق عاود ما نحكيوش. الرجال راهم كاينين partout. هاد النقوشه راهم ياتاكيو الرجال. تمنيكش بيا خويا، تمنيكش بيا. الاخر عاد مبدي الراب عاود تاكبر زبي ولا يسبق شعره. تمنيك بينا خويا، دخلنا بشعرك حل عاود سابقه، ما تبناش اخويا. النواظر ما على باليش شعراكم زبي. واش باغي زعما جاب لي عقلية 69؟ ربك 69 هذاك كان يخدم مع les bandits كبار والسلاح والرصاص يريش، ماشي بوضلع. تمنيك بيا غبرة غير تسمع بيا تقول لي نشم الغبرة وكوكا وحنايا. تمنيك بزبي صاحبي، تبلونا. شو dédicace للناس اللي يتبعوا الراب وال public اللي يفهم الراب غاية الغاية، كيما قال هذاك بالنقشي، قال لك ال public 80%. نحكيو على 20% اللي يعرفوا الراب ويفهموا في الموسيقى ويعرفوا كاع شي كاين وش ما كانش. dédicace الناس الغرب وناس الشرق وناس الوسط وناس الصحراء، و dédicace الشمال افريقيا complet. تهلاو.